La dernière partie de l'activité, مطلوب ننشئو C اللي هو le cercle circonscrit au triangle ABC، يعني الدائرة المحيطة بالمثلث ABC اللي le centre ديالها هو O و le rayon هو R. ثم ننشئو على ذلك النقطة M اللي هي مماثلة A بالنسبة ل O. إذا غنمشي للشكل كما كتلاحظوا عندي هنايا C le cercle circonscrit au triangle ABC وهنايا النقطة M اللي هي مماثلة A بالنسبة للنقطة O. السؤال الأول مطلوب نبينو بلي السينوس ديال الزاوية B كتساوي السينوس ديال الزاوية M كتساوي المسافة AC sur 2R مع R قلنا هي لو rayon ديال لو cercle circonscrit au triangle ABC. نبداو اولا بهاد لا بروميير ايغاليتي اللي خاصنا نبينو. انطلاقا من الشكل شوفوا مزيان الزاوية B والزاوية M واش متساويين ولا لا. الا بقيتو عاقلين على لي بروبريتي اللي شفنا سابقا في هاد الفقرة هادي كنا شفنا لي دو زونغل انسكري. عندي هاد الزاوية B وهاد الزاوية M ce sont deux angles inscrits زاويتان محيطيتان ils sous-tendent l'arc AC يحصران نفس القوس AC وبجوجهم إلا لاحظتو كاينين في نفس الجهة بارابور لهاد لو سيغمون AC. إذا هنايا ممكن نطبقو ديك الخاصية اللي شفنا deux angles inscrits qui sous-tendent le même arc dans un cercle تيكونو ايزومتريك متقايسين. إذا هنايا عندنا سينوس ديال B كتساوي سينوس ديال M car ce sont car B الزاوية B et M الزاوية M sont quoi? Ce sont deux angles inscrits qui sous-tendent l'arc AB. Sous-tendant وكم تساوي سينوس ديال الزاوية M. ولكن أولا تيخصني بطبيعة الحال نتأكدو واش المثلث AMC واش قائم بالزاوية أم لا. اش لاحظتو عندي هاد الزاوية C هادي، هاد الزاوية C c'est un angle inscrit زاوية محيطية تحصر القوس AM. وما هو القوس AM؟ راه هو نصف دائرة. وكنا شفنا هاد لاغيل هادي أي زاوية محيطية في الدائرة تحصر نصف الدائرة فديك الزاوية كتساوي 90 درجة. دوك انطلاقا من هاد الخاصية هادي on déduit que le triangle ACM قائم بالزاوية فين؟ في الزاوية C. وهنا ممكن نطبقو لا ريغل ديال السينوس. عندنا السينوس ديال M كتساوي قلنا المقابل هو AC على الوتر اللي هو AM. وشحال كيساوي AM هو لو ديامتر ديال لو ساكل و الديامتر كتعرفو هو لو دوبل ديال لو غايون يعني 2R. وبهذا غنكونو استنتجنا هاد لا دوزيام ايغاليتي. وفي الأخير نحاول نستنتجو انطلاقا من النتيجة اللي حصلنا عليها هنايا نستنتجو هاد لا تريبل ايغاليتي. هادي on a déjà montré في السؤال الثالث. بقى ليا دابا نبين بلي هاد لي 3 فراكسيون كيساويو كلهم 2R. دونك غنمشي لهنايا عندي السينوس ديال B كتساوي ماذا؟
سينوس ديال بي كتساوي AC sur 2R. دوك غنمشي هنايا ونعوض السينوس ديال بي بهاد AC على 2R. ainsi عندنا AC sur sinus ديال بي كتساوي ماذا؟ كتساوي AC sur quoi؟ قلنا السينوس ديال بي غنعوضها بديك لا فراكسيون اللي عندي هنايا هي AC sur 2R. وهادي كتعرفوا نتوما هاد لا ريغل ديال لا ديفيزيون entre deux fractions. لا ديفيزيون كتولي multiplication. On multiplie le numérateur البسط في l'inverse ديال dénominateur المقلوب ديال المقام. On obtient quoi في الأخير؟ On obtient AC في المقلوب ديال المقام اللي هي 2R sur AC. غنختزلو AC مع AC غتبقى في الأخير ماذا؟ 2R. 2R كتساوي ماذا؟ كتساوي AC sur sinus ديال الزاوية B. وبهذا احنا نكونو بينا لا ديرنيير ايغاليتي اللي مطلوبة عندنا في السؤال الأخير. بعد ذلك كنكتب لي دو فورمول اللي كنت حصلت عليهم انطلاقا من لاكتيفيتي. بروميير فورمول اللي متعلقة ب لير اس ديال ان تريونغل و دوزيام بروبريتي اللي فيها هاديك لا تريبل ايغاليتي. دوك هادو هما لي دو فورمول اللي خاصكم تذكروا في هاد الفقرة هادي. هنا نعطي واحد ليكزامبل نحاولوا نطبقوا فيه هاد الخاصيات هادو. عندنا في هاد ليكزامبل ان تريونغل ا بي سي والزاويه ا معلومه كتساوي بي سور 6. المسافه بي سي كتساوي 2 سنتيمتر والمسافه ا بي معلومه كذلك كتساوي 2 راسين دو 2. وبغينا نحددو برومييرمون الزاويه سي. دوك غنستعمل هاد لا دوزيام بروبريتي ديال الدرس. وعندنا كوا alors عندنا AB sur sinus C كتساوي BC sur sinus A. AB و BC و sinus A كلهم معلومين. بقى لي نحدد sinus ديال C. شحال تساوي sinus ديال C؟ انطلاقا من هاد ليغاليتي اللي تكلمت عليها دابا غتساوي AB sur BC sinus de A. علاش؟ هادي سيت اون ريغل كنتو شفتوها في الكوليج ديال لي فراكسيون. الى عندي X sur Y كتساوي par exemple Z sur M. ممكن نغير Y مع Z غيولي X sur Z كتساوي Y sur M. ثم ممكن نحول هاد M هادي هنايا هاد القسمة غتولي ضرب. دونك فوالا هادو دي بروبريتي كنتو ديجا شفتوهم في الكوليج. نواصل. هنايا بقى ليا ندير تعويض كل mesure بالقيمة ديالتها هي 2 racine de 2 sur 2 fois 1 demi اللي هي علاش 1 demi؟ لأن السينوس ديال بي سور 6 هي 1 demi. هادشي كتعرفوه في لا بروميير بارتي ديال لا لوسون ديال كالكول تريغونوميتريك 2. عندنا انسويت بويسكو السينوس ديال سي كتساوي racine 2 sur 2 شحال تساوي الزاوية سي؟ تا هادي كتعرفوها داك الطابلو ديال لي ميزور ايزويل. ما هي الزاوية اللي السينوس ديالها هو racine 2 sur 2؟ هي يا اما سي غتساوي بي سور 4 بلس 2 كا بي ولا بي ناقص بي سور 4 بلس 2 كا بي يعني 3 بي سور 4. ولكن حنايا عندنا ما تنساوش بلي عندنا واحد التريونغل ا بي سي
الزاوية أ كتساوي بي سور سيس. يعني هاد الزاوية سي ميمكنش تكون كبيرة، ميمكنش تكون تساوي تخوا بي سور كاتر ولا كتر، دونك ممكن تساوي فقط بي سور كاتر. فوالا حنا حددنا الزاوية سي. الآن بغينا نحددو الزاوية بي. تذكروا عندنا ان تريونغل ا بي سي، وكتعرفوا بلي لا سوم ديال لي تخوا زونغل دو تريونغل كتساوي 180 درجة، مجموع زاوية مثلثي 180 درجة. إلا بغيت نستعمل غاديون غنقول بي. دونك الزاوية ا بلس الزاوية بي بلس الزاوية سي كتساوي بي. وكتعرفوا بلي الزاوية ا معلومة كتساوي بي سور سيس، الزاوية سي حسبنا دابا كتساوي بي سور كاتر. دونك ممكن نلقاو الزاوية بي. شحال تساوي الزاوية بي؟ تساوي بي ناقص بي سور كاتر ناقص بي سور سيس. توحيد المقامات تلقاو في الأخير بلي بي كتساوي 7 بي على 12. ثم الآن بغينا نحسبو المسافة AC. دونك المسافة AC نحسبوها انطلاقا من هاد دوزيام فراكسيون. عندنا AC على سينوس بي كتساوي بي سي سور سينوس A. بنفس الطريقة دوك لي ريغل ديال الفراكسيون ديال الكوليج، شحال تساوي المسافة AC؟ غتساوي بي سي على سينوس ديال A فوا سينوس ديال بي. تعوضو وتلقاو في الأخير بلي AC كتساوي 3.86. والمسافة الأخيرة المطلوبة عندنا هي نحسبو R. نحسبوها من هنا. عندنا 2 R كتساوي بي سي على سينوس ديال A. دونك شحال تساوي R؟ هي R غتساوي بي سي على 2 سينوس A. تعوضو في الأخير تلقاو بلي R كتساوي 2. بنفس الطريقة عندكم اون ابليكاسيون دابا هنا، ومحدد الزاوية بي والمسافة ا بي والمسافة ا سي، وبغيتكم تحددوا لي ميزور ديال لونغل سي و لونغل ا والمسافة بي سي، و اس اللي هو لاغ دو تريونغل ا بي سي، ثم ار اللي هو لو رايون دو سيركل سيركونسكري ا بي سي. نمروا للخاصية الأخيرة ديال الدرس. إلى المثلث ا بي سي لو بيريمتر ديالو هو بي، يعني محيطه هو بي، و سي هو لو سيركل انسكري او تريونغل ا بي سي، يعني الدائرة المحاطة بالمثلث ا بي سي. يعني هاد المرة هاد السي غتكون داخل الدائرة، الشعاع ديالها هو ار. فإن لاغ ديال لو تريونغل ا بي سي، مساحة المثلث ا بي سي كتكتب على هاد الشكل هذا. اس كتساوي لو بيريمتر بي ديال المثلث محيط المثلث ا بي سي في شعاع الدائرة المحاطة بالمثلث مقسوم على 2. إلا بغينا نبينو هاد الخاصية هادي، عندنا لو تريونغل ا بي سي غنحاولو نجزئوه لثلاثة مثلثات، مثلث ا او بي، ا او سي و بي او سي. إذا مساحة المثلث ا بي سي هي مساحة المثلث ا او بي زائد مساحة المثلث ا او سي زائد مساحة المثلث بي او سي. ثم نطبقو القاعدة اللي كتعرفو ديال مساحة المثلث. مساحة المثلث ا او سي هي 1/2 في القاعدة ا سي في الارتفاع. وهنا الارتفاع إذا لاحظتو مزيان هو هذا، هو شعاع الدائرة المحاطة يعني آخ. نفس الطريقة نطبقوها بالنسبة للشعاع، بالنسبة لمساحة المثلث بي او سي. دوك هو القاعدة اللي هي بي سي في الارتفاع اللي هو كيف لا تلاحظوا كذلك هو شعاع الدائرة المحاطة، الكل مقسوم على 2. ثم مساحة المثلث ا او بي، قاعدة هي ا بي في الارتفاع، وهذا هو شعاع الدائرة المحاطة، الكل مقسوم على 2. هنايا نكونو حصلنا على النتيجة. نعملو ب1/2 ار غنلقاو كتساوي اس تساوي 1/2 ار عامل ا سي زائد بي سي زائد ا بي هو البيريمتر ار. Donc on obtient finalement la relation S est égale à P fois R sur 2.